Audio Jungle. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكات، تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم الاخوان جيتكم بواحد الفيديو ديال كيفاش تقلب الخروف العيد اللي بغيتي تشري. كاين شي ناس ما عارفينش، كي شفت واحد الفيديو الاخوان كيقلبوا الناس. الصراحة هذوك الناس الله يسمح ليهم وصافي، حشومه كاع في هاد العواشر تجي وتجيب واحد ما عارفش يجي عندك باغي يشري مسكين بالنية وتقولب ولا تبيع ليه شي خروف مريض ولا مجنون ولا. بزاف الناس كنتفرج لهم الاخوان في يوتيوب في الفيسبوك، كنلقاهم مساكن كيتشكاو من ناحية الغلا، من ناحية كاين اللي شاري خروف مريض وما عارفش يشري. بزاف د الحوايج الاخوان. اليوم الاخوان غنوريكم كيفاش تشريو ان شاء الله وكيفاش تقلبوا الخروف ديالكم. غير هو غنوريكم في العجل الطريقة اللي كدار العجل هي اللي كدار تقريبا الخرفان، حيت انا ما كاينش اللي غيشد ليا الكاميرا باش غادي نوريكم في شي خروف، ولا ما كاينش اللي غيشد ليا الخروف وما كاينش اللي غيشد ليا الكاميرا. المهم الاخوان بحال مثلا فاش كيكون خروف دابا نخلي لكم هنايا في التصويره بحال هذا الخروف تقريبا، هذا السردي هذا فاش كيكون عريان، كي كنقولوا عريان ما عندوش الصوفه هنا في العنق ومن التحت، كيجي ساهل في التقلاب، كتبان لك كيبان لك الصدر ديالو، كيبان لك العنق بحال مثلا هكا، كيبان لك مثلا كيبان لك التحت ديالو هكا، الصدر والعنق هنايا مثلا، هنا من هنا كيبان لك الصدر، كيبان لك العنق، كيبانوا لك الحناك هنا بالجناب تحت الودن ما فيه حتى حبوبه. وهكا تجي عاوتاني من هنايا. دابا راه ما تديوش الاخوان على الصداع، لحقاش الخرفان ريبو هادشي الاخوان، وانا كنعلف دوك الخرفان الصغار على برا حيت النعاج ما كيخليهمش ياكلوا، كيزربوا عليهم. وكندخل النعاج هنايا نيت كياكلوا ديك الشيطه اللي ما كياكلوش الخرفان، كياكلوا الشيطه ديال الخرفان وطيحوا الاخوان الخرفان. هادشي هذا شنو داروا هنايا، شوف طيحوا كاع هادشي الاخوان. كي قلت لكم الاخوان كتجيو عاوتاني لهنايا، هنايا في الدياله ديالو هنا كيكون الحبوب. المهم البلايص اللي كيكون فيهم الحبوب كاين هنايا في هاد الناحية ديال الدياله هنايا، كاين هنايا تحت الودن، وكاين هنايا في العنق، وكاين في الصدر هنايا. المهم هاد الناحية كاملة من هنا وطلعت حتى لهنايا وجيت الودن كيكون الحبوب. البلايص اللي ما كيكونش فيهم الحبوب الاخوان هما هنايا فوق الظهر، هنا نيشان هكا، هاد البلايص ما كيكونش فيه الحبوب. هنا عاوتاني ما كيكونش الحبوب، هنا عندكم الاخوان غا هنايا. والخصيتين الاخوان حتى الخصيتين كيكونوا فيهم الحبوب الاخوان. هذا غا العجل ديالي ساهل تبارك الله، كيضرب ما والو. هانتوما كي كتشوفوا كنتخشى تحتو، نتخشى تحتو ونحك ليه بحال هكا الاخوان. كي كتشوفوا الاخوان السهوليه هانتوما عزيز عليه الحكان حتى هو. المهم الاخوان الناس الخميسات ولا الناس اللي قراب الخميسات اللي كيتفرجوا فيا، الا كان شي واحد مهتم بالعجل الاخوان باغي يشري مرحبا. العجل راه عنده 6 شهور وفرطاس، وانتم كي كتشوفوا الله يبارك العجل تبارك الله عليه نقي، المهم راه ما فيه حتى شي défaut. هادشي اللي كاين الاخوان. بالنسبة للناس اللي كيقول لك وبالنسبة للخرفان عاوتاني اللي كتكون فيهم الصوفه كاملة، بحال مثلا انا نوريكم خروف هنا فيه الصوفه، بحال مثلا بحال هذا مثلا، ها هو هذا هو عامر بالصوفه. هذاك من نوريكم الناس دابا كيفاش كتقلب الاخوان. بحال دابا داك اللي فيه الصوفه من حقك انك تبقى تقلب فيه بحال هكا، تشد هنايا دير هكا تقلب، لحقاش الصوفه ما كتبينش، تقلب بيديك هكا مزيان تبان لك شي حبوبه واش كاينه ولا ما كايناش. المهم بالنسبة للناس، بالنسبة للخرفان اللي كيكونوا عريانين من العنق كيف ما وريتكم ساهل التقليب ديالهم، كيبغى كتهز ليه الراس الخروف هكا، كتهز الراس الخروف كيبان لك، كتبان لك تبارك الله، كتبان لك تبارك الله زربيه عنده في العنق الاخوان. والناس اللي كتقلب كتجي عاوتاني لظهرو، ظهر الخروف كتقلب بحال هكا، خص تكون الظهر تبارك الله بحال هاد الشكل ديال العجل هكا، خص تكون الظهر فتحه، ماشي هكا ماشي نفس الحجم، وانما كنعطيكم مثال لحقاش ما كاينش شي ديال كاميرا. كتقلب يديك بحال هكا كتلقى الظهر تبارك الله بطبله كما كنقولوا، وما كتلقاش العظام ديال الجناب خارجين. الا لقيتي عارف الخروف ما كاينش السمونيه، كتلقى الخروف بلا وكتلقى الجلد ديالها عاوتاني كدير ديك هكا، كتقلب واش كاين شوية ديال الليدام واش كاين ديال شوية الشحمه. هادشي اللي كاين الاخوان. والصراحة الله يسمح لدوك الشناقه وصافي. كاين دابا نهضروا في الواقع الاخوان، راه كاين الاخوان اللي شناق كما مثلا كيشري خروف، مثلا انا شريت بعت خروف لشي شناق عارفو غادي يعاود فيه البيع، بيعوا ليه مثلا ب 1000 درهم مثلا. خروف سمين زوين، هذا داك هو الثمن ديالو باش بعتو لي انا. هو عارفو غيبيعاود فيه. وكاين دابا كاين الشناقه الاخوان اللي كي مثلا شرا سمحوا لنا على الاخوان، كاين دابا الخروف اللي الشناق اللي غيشري منك خروف ب 1000 درهم ما غيعاودش يبيع فيه هو مثلا ما كيقنعش بواحد البركة ديال 100 درهم، 150 درهم، 200 درهم مثلا ديال الرباح. كيبغيو الزيادة الاخوان، كاين اللي كيبغي الزياده، كاين اللي كيبغي الزيادة الاخوان. وكاين دابا الناس الله يحسن العوان مضروره الاخوان. واش خروف ديال 1000 درهم مثلا، انا بيع خروف ب 1000 درهم داك الشناق كما قلت لكم، غادي تجي مثلا انت شناق شريتي مني خروف غتبيعو مثلا ب 1500 درهم، 1000 2000 درهم، كاع حشومه كاع والله العظيم. بحال اليوم الاخوان شفت واحد المنكر في السوق، لا اله الا الله محمد رسول الله الاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اقسم بالله الاخوان لا خاطري ضرني. شناق شرا خروف ب 1500 درهم، خروف زوين تقريبا. انا نخرج برا نوري لكم قداش قد شرا ب 1500 درهم الاخوان، مشى باعو ب 2500 درهم. ما باعوش الكساب ولا بيعوا شراي ولا باعوا لواحد خينا غادي يعيد به. شفت داك المنظر الاخوان، ما لقيت ما دخل، غادي تولي فضولي ولا شي حاجة يقمعك السيد اللي شراه منه ولا شي حاجة. صافي كتشوف حتى كتعيا وكتسكت. وكاينين اخوان شي ناس صراحة الله باش نهضروا في الواقع، كاينين شي ناس راس الرهوم هذاك كتكون بلان مع بلان، كتكون في السوق مع بلان بالنية. غابه مثال نعطيكم انا غا مثال، فاش كان هنا في الكوري، فاش كنبيع في الكوري كيجي بنادم كيشري مثلا، اختار مثلا شي خروف، اختار مثلا هذا دابا، هذا الاخوان سنان الحليب وداير ليه 4500 درهم وقابله للتفاوض بديك مثلا 80 85 كاع يتباع. كتجي مثلا كيختاروا بهاك، كيختاروا كتقول ليه 90، ماشي 90 fixe، كتهبط معاه شوية للنقاش بواحد، كتهبط معاه لديك راه كيما قلت لكم 85 80 كاع كتبيع، لحقاش سنان الحليب ووازن تبارك الله وكيعلف. كيقول لك واخا دابا نشوف، ولا مثلا كيقول لك ونجيب ولادي ولا مرتي ولا هذا، كيمشي مع ما كيعاودش يرجع. هو من حقه الثمن غالي عليه يمشي ما يعاودش يرجع، كيمشي على جهدو. ولكن كاين شي وحدين الاخوان كيكونوا كما كنقولوا فيهم تنزاقيت، كيبغيو راسهم مطورين. كيمشي مثلا كيشري خروف مريض من السوق، كيلقاه مثلا الحجم ديال هذا، كيقول لك واه لقيتو بحال هذاك عندك اللي قلت لي 90 لقيتو ب 60. ما كيعرفش هو شنو واكل، شنو دايرين ليه، شنو باش وصل هو لذاك الحجم. كاين الاخوان الناس هما غا جيراننا غا حدانا وكيعلفوا العلف ديال الدجاج، كيبان لك الخروف تبارك الله فين يبان هذا اللي وريتكم دابا. ها هو. والحمد لله اخوان كنبيعوا بالنية، راه اي واحد جا عندنا كيمشي فرحان، وكنتعاملوا مع الناس في الثمن، ما كنغليوش على عباد الله ولا كنقولوا شي ثمن خيالي ولا، راه حتى حنا كنحسوا بالدروش. حتى حنا قبل ما نديروا الاخوان هاد الكسيبه هادي راه حتى حنا كنا كنمشيو للكواره، كتسمع الثمن خيالي راه ما كيعجبكش الحال، كتجي طالع لك الدم حيت ما شاريش، كيبقى فيك الحال بزاف د الحوايج الاخوان. وهذا الشيء اللي خلانا حتى حنا نتعاملوا مع الناس الاخوان، راه ماشي غا حيت حنايا دايرين هذا الشيء غادي اللي جا غنقول ليه 4000 درهم 5000، ما عنديش كاع هنايا 5000 درهم ديال 5000 درهم الثمن ما كايناش كاع عندي انا هنايا. انا راه الا قلت الثمن كنتبقى تنتفاوض مع مولاتها، كنجيبو كتكون عندي واحد البركة قليله، ماشي شي حاجة اللي غادي نضر بها بنادم ولا باش نضرب بنادم باش انني نتسمى رابح مزيان، ولا كنربحو مع الناس شي بركة قليله، الله يجعل شي بركة الاخوان. هادشي اللي كاين الخوت، وسمحوا لنا على الفيديو الا ما بانش لكم الطريقة ديال التقلاب مزيان، لحقاش الاخوان كما كتشوفوا غا بوحدي والروينه نايضه في الكوري هنايا، ما لايقش ليا انني نسجل لكم ونصور لكم غا بشوية. هادشي اللي كاين الاخوان. وبحال هكا هذا الخروف هذا اللي قلت لكم دابا، هذا ساهل انه باش تشوفوا واش فيه الحبوب ولا لا، انت كتهز غير العنق ديالو كيبان لك. هذا عاوتاني لا، بحال فين هذا المصوف مثلا، شي واحد مصوف ما غاديش يبان لك كما وريتكم في الطريقة في الاول. وهذا الشيء اللي كاين، نتمنى يكون عجبكم الفيديو الاخوان، وسمحوا لنا على هذا الصداع الاخوان.